السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم ايكونوميست في الفيديو الجديد، فيديو ديال المادة ديال الميكرو ايكونومي ديال السيمستر 1 اللي غنشوفو فيها اكزامان نيميرو 3 اللي هو اكزامان كلاسيك. شفنا دو اكزامان خدمت فيهم لي كي سي ام، دابا غنشوفو اكزامان عادي ديال اكزام كلاسيك. دونك هاد الاكزامان أول حاجة نبداو بكيستيون دو كور. Veuillez répondre vrai ou faux aux affirmations suivantes. غنجاوبو واش vrai ولا faux. Donc on dit vrai ou la faux. Donc imma vrai ou imma faux. Donc l'affirmation là, la relation entre la quantité demandée d'un bien et le revenu du consommateur est une relation positive et décroissante. C'est vrai ou la faux. Une relation qui est بين la demande d'un bien et le revenu du consommateur كيفاش دايره. حنا كنعرفوا لوا دينجل اللي كيقول لك انه كلما تزاد لو ريفوني كلما لا كونتيتي دوموندي ديال البيان كتزاد. دونك هي ريلاسيون بوزيتيف اي كرواسونت. هو هنا دار كتب لي بوزيتيف وكتب لي دي كرواسونت، هي راه ماشي دي كرواسونت، هي كرواسونت. دونك هاد افيرماسيون راه فو، خاصها تكون بوزيتيف اي كرواسونت. L'hypothèse de non-saturation des préférences signifie que le consommateur cherche toujours à consommer plus de chaque bien ou de moins un de deux biens. يعني هنا هاد ليبوتيز ديال نون ساتيراسيون دو بريفيرونس كيعنينا بان الكونسوماتور كيقلب توجور انه يكونسومي بلي دان بيان او دو موا ان دو بيان. يعني كيقلب ديما انه يكونسومي كثر في واحد البيان ولا او موا واحد من هادوك لي دو بيان. دونك هادي افيرماسيون فري، هادي لا ساتيراسيون دو بريفيرونس ديما كيقلب انه يكونسومي كثر. Dans l'analyse cardinale, on demande au consommateur d'exprimer ses préférences. خطأ، هذه خاصة بالanalyse ordinale. Donc, faux. Le droit de budget représente l'ensemble des combinaisons de consommation qui n'épuisent pas la totalité du revenu. Faux. لأن le droit de budget هو le combinaison de consommation qui épuise l'intégralité du revenu du consommateur. Donc, faux. Donc, on a faux, vrai, faux. Question numéro 2. Définir que l'on entend par consommateur rationnel. Est-ce qu'on a un consommateur rationnel? Consommateur rationnel هو هذاك le consommateur نكتبها لكم هنا. Donc كاين consommateur rationnel. Le consommateur دير لكم واحد اللون باش تبان. Le consommateur qui cherche toujours l'optimum. كيقلب ديما l'optimum، يعني اقصى حاجه في الشيء l'optimum. C'est-à-dire soit elle cherche à maximiser sa satisfaction par l'utilisation de son revenu, soit elle cherche à minimiser son revenu pour atteindre une satisfaction prédéterminée. Donc هذا هو لو كونسوماتور راسيونيل. الكونسوماتور راسيونيل هو واحد لو كونسوماتور اللي كيقلب ديما لوبسيموم، كيقلب ديما انه يحقق لي زوبجيكتيف ديالو ويتغلب على لي كونتران ديالو. يعني اما كيقلب انه ماكسيميز ساتيسفاكسيون، وصل لاقصى درجه ممكنه ديال المنفعه ديال ليتيليتي عن طريق هذاك لو ريفوني ديالو، ليتيليزاسيون دو سون ريفوني. ولا كيقلب انه مينيميزي لو ريفوني ديالو باش يوصل لواحد لا ساتيسفاكسيون بريديتيرميني، واحد ليتيليتي بريديتيرميني. دونك هذه راه بريديتيرميني، هذه دوا بريديتيرميني. دابا نشوفوك اكزرسيس.
soit la fonction de la demande du marché des biens XG كتساوي هذه avec P de X les prix de Y P de Y. Donc هنا السؤال الأول measure la sensibilité de XG lorsque le P de X augmente 10%. P de Y reste constant. قال لك إلا زاد P de Y ب 10% وبقى P de Y عفوا P de X 10% وبقى P de Y و R constant. شنو هو لا سونسيبيليتي ديال هاد الزيادة ل 10%؟ شنو هو التأثير ديالها على لا دوموند؟ دونك هنا خصنا نحسبوا الإلاستيسيتي près de X. L'élasticité près de X هي الاشتقاق ديال هاد لا دوموند دو مارشي اللي هو اكس جي بدلالة هاد بري دو اكس مضروبة بري دو اكس على هاد اكس جي. دونك امبليك غنجيو نعوضو. دونك الاستيسيتي بري كتساوي دونك غنشتقو هادي بدلالة البري، يعني غنشتقو غير هاد البري بي لو اكس واش ناقص 3 الاشتقاق ديالها هي ناقص 3 بي دو اكس ناقص 3 ناقص 1 ناقص 3 ناقص 1 هي ناقص 4 و بي دو ايكغيك غتبقى كونستون غادي تشتق بي دو ايكغيك ناقص 3 ار غتبقى كونستون ناقص ار و 0.6 ما تتشتقش هادي مضروبة في اش مضروبة بي دو اكس هنا في المقام غنكتبو نيت هذا بي دو اكس أس ناقص 3 بي دو إيكغيك أس ناقص 2 و ار أس 0.6. دونك هاد بي إيكغيك أس ناقص 3 غتختزل مع بي دو إيكغيك عفوا هادي راه ناقص 2 نصححو هاد الغلط هذا هادي راه ناقص 2 ماشي ناقص 3 ناقص 2 هادي ناقص 2. دونك بي دو إيكغيك أس ناقص 2 غتمشي مع بي دو إيكغيك أس ناقص 2 ار أس 0.6 غتمشي مع ار أس 0.6. دونك شنو غنديرو من بعد هاد بي دو إكس ناقص 3 إلا طلعنا الفوق هادي راه بي دو إكس. دونك إلا طلعنا الفوق بي دو إكس إلا طلعنا الفوق غيبقى ليا إلاستيسيتي بري دو إكس تبقى ليا ناقص 3 بي دو إكس ناقص 4 مضروبة. دابا هادي طلع الفوق إلا طلعت هادي الفوق راه تغير الإشارة ديال الأس غيولي بي يو إكس مضروبة في بي دو إكس ناقص 3 هي بي دو إكس أس 4. دونك هادي راه المقلوب ديال هادي دونك يعني غتختزل معاها مشات هادي مع هادي هادي غتمشي مع هادي لأن بي دو إكس ناقص 4 هي واحد على بي دو إكس أس 4 بي دو إكس غتبقى ليا ناقص 3. دونك إلاستيسيتي بخي كتساوي ناقص 3 دو إكس ولكن هو قال لي ميزور لا سونسيبيليتي. دونك يعني أن لا سونسيبيليتي لأن الإلاستيسيتي راه كتحسب 1%. قال لي هو حسب لا سونسيبيليتي يعني 10%. دونك شنو غندير غنشدو هاد ناقص 3 دونك هاد لا سونسيبيليتي دو بي كتساوي ناقص 3 غنضربوها في 10 غتعطيني ناقص 30. اش كتعني دابا هادي غيخرج لنا لا سونسيبيليتي ناقص 30. دونك يعني سي لو بري دو اكس تزاد ب10% كتكون النتيجة لقيناها سالبة يعني أن إكس جي راه غادي ينقص إكس جي ديميني بشحال 30%. وهنايا عندنا لا فالور ابسولي ديال هاد الاستيسيتي كبر من 1 دونك لا دوموند اي الاستيك. دونك ها هي لانتربريتاسيون. دابا نشوفو كيسيون اخر mesurer la sensibilité de XG lorsque R augmente de 15%. Il est R de 15%. P de X et P de Y étant constant. Commenter. دابا ماشي ولكن هذه إلاستيسيتي غوفوني. نحسبوا إلاستيسيتي غوفوني نخدموها. إلاستيسيتي غوفوني كتساوي الاشتقاق ديال لا فونكسيون دو لا دوموند XG
بارابور هاد المره بالغوفوني في الغوفوني على اكس جي. يعني اجي نحسبوها الى سي غوفوني اش كتساوي، يعني غنشتقو هاد لا فونكسيون بدلاله ار، غنشتقو غادا ار، يعني غتبقى لنا بي دو اكس اس ناقص 3 كونستون، بي دو ايكغيك اس ناقص 2 كونستون، و ار الا اشتقيناه هي 0.6 في ار 0.6 ناقص 1 اللي هي ناقص 0.4 مضروبة في ار على هاد اكس جي. اكس جي هي بي دو اكس اس ناقص 3 بي دو ايكغيك اس ناقص 2 و ار او 0.6. دونك ها هي. دونك نجيو نختازلو بي دو اكس اس ناقص 3 مع هاد بي دو اكس اس ناقص 3، بي دو ايكغيك اس ناقص 2 بعد بي دو ايكغيك اس ناقص 2. ميم شوز اللي درنا بوغ هذا، يعني تيبقى ليا ان الاستيستي غوفوني تبقى ليا 0.6 ار اس ناقص 0.4. دابا اللي بغيتو اما ننزل هذا، دونك هذا غنطلعو الفوق، تغير طلعو الفوق غتغير الاشاره ديال الاس، ولا هذا ننزلو عنده التحت، اللي نزلتو التحت غتغير الاشاره ديال الاس، غيولي ار اس ناقص 1. دونك عندي لي بحال هكا يبقى لي 1 على ار اس 0.6. دابا هاد ار نزلتو لتحت يولي ار اس ناقص 1، وهي شحال كتساوي ار اس 0.6 ناقص 1 هي 0.4، يعني ان هذه كلها مع حتى هذه تختزل مع هذا. دونك شحال يبقى ليا؟ يبقى لي كيساوي 0.6. هذا هو الاستيستي غوفوني، ولكن هو قال لي بور 15%. ميم شوز اللي درت هنايا، غنشد هاد دونك لا سونسيبيليتي دو ار، سونسيبيليتي هي 0.6 نضربها في 15. الا ضربتها في 15 غتخرج ليا 9. دونك غتخرج لنا 9. دونك اش كتعني هاد 9؟ يعني سي لو غوفوني خرجت لنا موجبه اوغمونت دو 15%، كتكون النتيجه ان هاد اكس جي طومون ديال هاد لو بيان هذا اوغمونت دو 9%. وانتربريتاسيون اخرى لقينا هذا انها 0.6، يعني محصوره بين 0 و 1. دونك لو بيان اكس سي ان بيان دو بروميير نيسيسيتي. شوفوا دابا الاكزيرس نيميرو 2. اكزيرس نيميرو 2 عطاونا واحد لا فونكسيون ديتيليتي اللي هي اكس و 0.3 يكريك و 0.7 هي، و ار هو الغوفوني بي دو اكس بي دو ايك لي بريغولاتيف دي بيان. دونك نشوفوا من بعد شنو طلبوا لنا لي كيسيون. كيسيون نيميرو 1 mesure vérifier que cette fonction d'utilité est homogène en conclure la forme de la courbe de consommation revenu. باش نبين هاد لا فونكسيون ديتيليتي homogène خاصني نحسب ان اف لي ام لي اكس في لي ام لي ايكغيك كتساوي ام اس واحد العدد تي في اف لي اكس ايكغيك، اف لي اكس ايكغيك. دونك غنجي نحسب، دونك ان بلس كافي نجي نحسب هادي اف لي ام لي اكس ام لي ايكغيك اش كتساوي. لا فونكسيون ديتيليتي هي كتساوي اكس او 0.3 ايكغيك او 0.7 هي لا فونكسيون ديتيليتي. يعني حتكون عندنا ام او 0.3 في اكس او 0.3 نفس الاس اللي عند اكس كتشدو ام مضروبه في ام او 0.7 ايكغيك او 0.7 نفس الاس اللي عند ايكغيك كتشدو هادي اش كتكافئ 0.3 مع 0.7 هي ام اس واحد، كنجمع الاسين وهذه اكس او 0.3 ايكغيك او 0.7. شنو هي هذه؟ راه هذه هي اف لي اكس ايكغيك. دونك راه ديري هنا دونك لا فونكسيون ديتيليتي est homogène
زين دو degré le degré 1 لقينا فيها 1 دونك هنا لا فورم ديال لا كورب دو كونسوماسيون ريفوني الا كانت لا فونكسيون ديالتي هوموجين لا كورب دو كونسوماسيون ريفوني راه كورب دو كونسوماسيون ريفوني كيكون droite linéaire décroissante كيكون droite linéaire décroissante كيكون droite linéaire décroissante كيكون linéaire décroissante ممكن طريقه اخرى ان نفيريفيها لوموجينيتي هو بور لي فونكسيون كورب دو كلاس اللي كيتكتب بهذا الشكل اصلا هما ديما هوموجين والديغري ديال الهوموجينيتي هو هذا الاس زائد هذا الاس اللي هو واحد فهم. Question numéro 2. Par la méthode de Lagrange, déterminer les demandes de en bien x et en bien x. Y. Il y a de la demande de x ou la demande de y. La méthode de Lagrange. Pour la méthode de Lagrange, il y a x, y, z, lambda. ديما بين نحدو لا دوموند دي اكس و كنخدمو بروغرام دو ماكسيميزاسيون كيساوي فونكسيون اوبجيكتيف هي فونكسيون ديالتي اكس أس فاصلة 3 y أس فاصلة 7 كتساوي لامدا زائد ار ناقص اكس بي دو اكس ناقص y بي دو اكس. ديما كنخدمو لا دوموند كنخدمو بهادو هكا فاريابل كنحسبو كونديسيون دو بروميير اوردر. كونديسيون دو بروميير اوردر هو الاشتقاق بدالة اكس خصو يساوي صفر اشتقاق بدالة y خصو يساوي صفر و اونفان اشتقاق بدالة لامدا خصو يساوي صفر. إذا نشتقو بدالة اكس اشتقاق بدالة اكس صفر فاصلة تشتقو غير اكس y كتبقى كونستون يعني هو صفر فاصلة 3 اكس صفر فاصلة 3 ناقص واحد يعني ناقص صفر فاصلة 7 في y أس صفر فاصلة 7 وهذا غنشروها واشتقوها هادشي اللي شرحتوها تخرج لنا ناقص لامدا بي دو اكس ايكالا زيرو. بدلالة y كنشتقوها y دونك غتبقى لنا اكس أس صفر فاصلة 3 كونستون الاشتقاق ديال y هو صفر فاصلة 7 y أس ناقص صفر فاصلة 7 ناقص واحد ناقص صفر فاصلة 3 ناقص لامدا بي دو y كتساوي صفر. وبالنسبة لدالة لامدا راه باين هو الفونكسيون كونترانت r ناقص x بي دو x ناقص y بي دو y كتساوي صفر. دونك غنجبدو لامدا. لامدا في الاول شحال كتساوي هي صفر فاصلة 3 اكس أس ناقص صفر فاصلة 7 في y أس صفر فاصلة 7 على بي دو اكس. و لامدا في الثانية نفس الشيء اكس أس صفر فاصلة 3 مضروبة في صفر فاصلة 7 صفر فاصلة 7 y أس ناقص صفر فاصلة 3 على بي دو y. بالنسبة للأخرى كنكتبو على شكل كونتران بيجيتير r كتساوي x بي دو x زائد y بي دو y. دونك هادي كتكافئ. المهم هنايا باش نجبدوها حنا عندنا لامدا دونك غادي نسموها واحد هادي دو هادي تخوا. دونك من 1 2 1 et 2 on a اش كنلاحظوا ان هادي كتساوي هادي يعني ان صفر فاصلة 3 اكس أس ناقص صفر فاصلة 7 في y أس صفر فاصلة 7 مقسومة على بي دو y بي دو x كتساوي الأخرى ديال x ديال y سي x أس صفر فاصلة x أس صفر فاصلة 3 صفر فاصلة 7 y أس ناقص صفر فاصلة 7
على بي دو إكغيك. دونك هادي بي دو إكس، هادي بي دو. دونك شنو كنديرو؟ هذا كنجيبو هنا وهذا كنجيبو هنا. إلا عوضنا، إلا بدلنا هادو بهذا، هادي كنجيبها هنا. دونك هكا كنديرو، هذا كنجيبو هنا وهذا كنديه هنا. إلا ديتو وعوضتو، هذا راه كيخرج ليا. كنجي نختازل هنايا، غيبقى ليا 0.3 إكغيك على 0.7 إكس كتساوي ليا بي دو إكس على بي دو إكغيك. دونك هادي غنجبدو الفورميل ديال إكغيك، يعني إكغيك كتساوي هي، دونك هذا يضرب في هذا، نديرو جوج الوسط بجوج الطرفين، يعطينا 0.3 إكغيك في بي دو إكغيك كتساوي 0.7 إكس في بي دو إكس. دونك يعني أن إكغيك هو 0.7 بي دو إكس على بي دو إكس على 0.3 بي دو إكغيك في إكس. دونك هادي تخرج ليا لا فورميل، دونك تخرج ليا هاد لا فورميل هادي. اللي ما عرف كيفاش كنخدموا هادشي راه ديجا شرحتو هذا في لا ميثود لاغونج. اللي راه كيفاش تنتقلت من هنا يعاود يتفرج الفيديو عادي يفهم ان شاء الله. هنا شنو درت؟ هنا راه هنا جبت هذا لهنا، يبقى لي 0.3 اكس اس ناقص 0.7 يكريك 0.7 مقسومه على هادي في هادي، هادي كد هنا غنختازلو هاد اكس غتنزل لتحت وايكريك غتطلع لفوق، يعني غيبقى ليا ايكريك على اكس. دونك هذا هو الجواب. دونك شنو كنديرو؟ هاد اللي خرجت ليا كنجي كنعوضها في هادي الثالثه، كنعوضها يعني بلاصه ايكريك. دونك يعني يخرج ليا ار كتساوي اكس بي دو اكس زائد بلاص إكغيك نكتبو هادي 0.7 بي دو إكس على 0.3 بي دو إكغيك في إكس بي دو إكغيك. هي اللي بلاص إكغيك نكتبو هادي. دونك بي دو إكغيك غتختزل مع بي دو إكغيك، غيبقى ليا إر كتساوي إكس بي دو إكس زائد 0.7 بي دو إكس على 0.3 في إكس. دونك نكمل لكم تحت، ما قدرتنيش بلاصة. دونك هنا وصلنا هنا. دونك هنا شنو كنديرو دابا؟ هذا ما كنوصلو، غنجبدو القيمة ديال إكس. دونك إكس غنعمل بإكس، يعني غندير إر كتساوي إكس عامل اش، عامل المهم عامل. دونك نعمل بي دو اكس، اكس بي دو اكس، نعمل اكس بي دو اكس لان قلت هنا في بي اكس بي دو اكس عامل هذاك واحد زائد 0.7 على 0.3. انا ممكن نجي نديرها مباشرة، غير كاين اللي يقول لك كيفاش تحسبتيها. دونك هذه امبليك ان ار واحد زائد 0.7 على 0.3 ما حسبهاش كاين اللي كترس، نحاول نحسبها غير بالحالة العادية. هي واحد على 0.3، هي واحد على 0.3. دونك غيبقى ليا اكس بي دو اكس على 0.3. ولا نقدرها بهاد الطريقة هادي، ولا نكتبها بهاد الطريقة هادي احسن. ار كتساوي بي دو اكس على 0.3 في ار في اكس. حنا بغينا اكس اطوال، دونك اكس غتساوي لينا هي 0.3 ار على بي دو اكس. دونك اكس، دونك نكتبو كي لي اكس لا دوموند دو اكس هو 0.3 ار على بي دو اكس. دونك هذا هو لا دوموند دو اكس، دونك هذا هو لا دوموند دو اكس. بور لا دوموند دو ايكغيك حنا عندنا هادي كنجيو نعوضو اكس هنا. اكس هنا عندنا ايكغيك كتساوي 0.7 بي دو اكس على 0.3 بي دو ايكغيك في ار، في سميتو في مضروبة في هاد اكس. ها هو اكس هو 0.3 ار على بي دو اكس، يعني ان ايكغيك كتساوي، يعني غنختازلو هنا بي دو اكس و 0.3 تختزل مع 0.3 تبقى لي ايكغيك كتساوي 0.7 ار على بي دو ايكغيك. وكنكتبو ان
لا دوموند دو إيكغيك كيساوي 0.7 R على بي دو إيكغيك. دونك لا دوموند دو إكس راه كيكون بدلالة إكس ولا دوموند دو إيكغيك كيكون بدلالة إيكغيك. D'abord, question numéro 3. Supposons maintenant que le consommateur dispose d'un revenu égal à 50, le prix des X sont également supposés fixés PX et PY. السؤال الأول calculer les quantités de biens X Y consommés à l'optimum. هنايا قضية سهلة. حنا ديجا حسبنا لا دوموند دو إكس و إيكغيك، ها هو لا دوموند دو إكس هو هذا. دونك باش نجي نحسب لا كونتيتي اوبتيمال إكس إطوال، أجي نعوض R بهاد القيمة اللي عطاني و بي دو إكس بالقيمة ديالي يعني 0.3 نضربها في لو روفوني 50 وعلى بي دو إكس هو جوج ونحسبوها شحال كتساوي. دونك 0.3 نضربوها في 50 ونقسمو على جوج كتخرج ليا 7.5. دونك هادي هي الكونتيتي دو إكس. بوغ إيكغيك إطوال غنشدو لا دوموند دو إيكغيك، لا دوموند دو إيكغيك هو 0.7 R على بي دو إيكغيك، يعني 0.7 غنضربها في R اللي هو 50 مقسوم على بي دو إيكغيك، بي إيكغيك هو 5. دونك 0.7 مضروبة في 50 مقسوم على 5 غتخرج ليا كتساوي 7. دونك إيكغيك كتساوي 7. دونك ليكيليبر هما إكس إطوال كتساوي 7.5 إيكغيك إطوال كتساوي 7. السؤال الأخير calculer le multiplicateur de Lagrange lambda et interpréter sa valeur. دونك باش نحسبو لامدا نشدو وحده من هاد القيم اللي عجبكم، نشدو هادي ولا هادي، نشدو مثلا الفوقانية. عندنا لامدا اش كتساوي هي 0.3 مضروبة في إكس أس ناقص 0.7، يعني إكس حسبناه هو 7.5، يعني 7 مضروبة في 7.5 أس ناقص 0.7 مضروبة في إيكغيك أس 0.7. إيكغيك أس 0.7، إيكغيك هو 7 أس 0.7 مقسومة على بي دو إكس. بي دو إكس هو جوج. أبخي نحسبو شحال كيساوي لامدا. حسبت لامدا خرجت ليا 0.14. هذه هي القيمة ديال الميتيبليكاتور دو لاغرانج. قال لك انتربريتي سا فالور. شنو كتعني هاد 0.14؟ حنا في بروغرام دو ماكسيميزاسيون حيت عطانا لو غوفوني. دونك لامدا كتساوي 0.14 سينيفي اش كتعني لورسك لو غوفوني augmente بواحد unité يعني بواحد درهم. Si le revenu augmente, ou lorsque le revenu augmente d'une unité, l'utilité augmente بشحال؟ augmente ب 0.14. ديك القيمة اللي خرجت لنا في لامدا. دونك هذه الانتربريتاسيون دو لا ملتيبليكاتور دو لاغرانج لامدا. 0.14 كتعني إلا زاد الغوفوني بواحد درهم. Si le revenu augmente d'une unité, l'utilité augmente de 0.14. نتمنى انكم فهمتوا هاد ليكسبليكاسيون، هاد ليكزيرسيس هذا واستفدتوا منه. ان شاء الله الى اللقاء. الى بقى عندي الوقت ان شاء الله راه نحاول اني نزيد لكم اوترو اكزام سواء كي سي ام سواء اكزام كلاسيك.